كل دولة لها عدد خيم، يعني هاي العراق، هذا الكويت، هذا ايران، هذا باكستان، هذا الهند، هذا مصر، كل الدول لها مكانات هنا. شوف هاي الخيم مالت الحجاج، اللهم احسبنا من الحجاجين. ان شاء الله يا رب. وهسه راح تتجي يمين ويسار، الخيم يمين ويسار. ان شاء الله، ان شاء الله. يمين ويسار، ان شاء الله، ان شاء الله انتم الحج الاكبر يا الله. امين يا رب العالمين. ان شاء الله، الله يقسم لكم ان شاء الله. يا الله، ان شاء الله يا رب، يا حبيبي، ان شاء الله، ان شاء الله. على محمد وآل بيته، اللهم صل على محمد وآل بيته، اللهم صل على محمد وآل بيته، اللهم صل على محمد وآل بيته. هسه احنا راح نوصل للمذبح مال النبي اسماعيل ابن النبي ابراهيم ابن هاجر. هسه هذا المذبح شوفه راح يصير وين؟ على ايدك اليسار، على ايدك اليسار. هنا من رب العالمين اختبره وين؟ اختبره وين؟ بالصفا والمروة. اختبره وين؟ بالصفا والمروة. وبعدين وين اختبره؟ من قال اترك هاجر واسماعيل بالوادي واذهب لا تلتفت اليهم. ذهب يا نبي ابراهيم تركهم وطلع الماء الزمزم. هنا وهي هنا عندك المذبح مال النبي اسماعيل، وهو البنى على اليمن على اسم الحج. هسه احنا ان شاء الله راح نوصل هنا. ايش امره رب العالمين؟ نزل عليه قال لقد من رب العالمين، هذا مثل ما يقول قربان قدمها رب العالمين. اسماعيل اجى بدا بالذبح ماله يريد يذبحه. حجي بس شوية اوقفنا على ابشر. اي بلا امر عليك، جزاك الله خير. اي بس خلي يشاهدون المشاهدة قبل لا نمر مدينين. اجى قدم رب العالمين قدمها، اجى يذبح هو توه بدا يجر به، ورب العالمين ايش نزل؟ نزل له كبش. يا الواوس بباله الشيطان قال له انت لا ترى رب العالمين ويقول لك تذبح ابنك وتقطع ابنك. ايش سوى؟ تعود بالشيطان ورمى الشيطان بسبع حصات. اسمع، رمى بسبع حصات ورمى سبعة ورمى سبعة وهي 21 حصى. رمى الشيطان وهي بقعة من سوداء ودخل في هذا المكان وصار ما تسوي، ترمي الجمرات وتذبح هذا الاضاحي. شوف عيني هذاك هو، شوف المذبح ماله يمك، هذا يمك، هذاك شوف القبة الصغيرة، شوفون هذولا هي هاي مال المكان اللي رب العالمين طاه قربان نبي اسماعيل طاه. شوفه اجى هناك ذبح ماله يذبحه هذا المكان. شوفه ديك القبة الصغيرة ديك فوق الجبل، فوق الجبل، اي فوق الجبل، فوق الجبل، اي اي ديك الفوق الجبل يابا. شوفوها، شفتوها حجاج؟ اي هذا هنا مال نبي اسماعيل رب العالمين، نبي ابراهيم قدم رب العالمين قربة طاعة الله تعالى، رب العالمين نزل هذا الكبش في هذا المكان، ونسأل الله لكم التوفيق. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وتعجل.